السلام عليكم البنات، كدايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنخدم معكم هذا الشكل هذا، كيجي كاروات وعراض شوية. هانتوما كنتمنى يعجبكم. انا هنا خويت الزيفه البنات، هانتوما راه ساهل كتجروا خير. هانتوما هنا راه باين، كنتمنى يكون واضح. كتجروا خيط وكتخليو 1 2 3 4 5، 5 ولا 4، المهم كما كان. هانتوما مثلا انا هنا مخلي جره خيط الاول ومخليه 4 الخطوط، 5 الخطوط هنايا، 5 الخيوطه، وهنايا عاوتاني جره خيط ومخليه 1 2 3 4. هانتوما راه قلت لكم ما بين 4 و5، ولكن هانتوما هذا راه فيه 5 الخطوط وهذا فيه 4 الخيوطه، وكيبان بحال بحال، فهمتوا؟ ماشي مشكل تبقاو مركزين مع واش بحال بحال، واش كيفاش كيجيك مقاد. هانتوما راه عينكم ميزانكم كيجي مقاد، شفتوا؟ عاوتاني هنا جاره خيط ومخليه 1 2 3 4 5، شفتوا؟ وتتمي غاده تتديري هنايا، تديري 9 ديال الخيوطه كتحيديهم ولا 10، شفتوا؟ انا راني عمرت واحد، ها هو. شفتوا تكونوا فاش تحمروهم كيجيو البنات، ها نتوما كيجيو مقاربين بحال اللي شاده مع براهم بالمسطره ولا عبراهم ولا اما انا كنجبد عشوائيا، ها عيني ميزاني، فهمتوا؟ ها نتوما كديروا هكا، كتوليو ثاني تدوروا الزيف وديروا بحال هكا كاروات، شفتوا؟ كيف كيجيو هنايا كيجيو مستاويين وما كيجيش الزقه اللي خارج ولا ماشي نتاف، فهمتوا؟ واخا هاد الجهة هادي اللي كتكون هكا راه ماشي بحال هاد الجهة، كتكون جهة مختلفة على جهة. هنا تشوفوا الزيف غادي تفهموني. هاد الجهة ها نتوما كدايره من هنايا، هذا تيكون الخيط ديالها شوية غليظ، فاش كتحيديه كيكون مباعد على بعضياته. وهاد الجهة ها نتوما كيكون الخيط فيها رقيق، شفتوا؟ هنا راه ما كتحيدي خيط راه ماشي بحال هنا، هنا راه بحال اللي ملي كتحيدي من هاد الجهة خيط بحال اللي كتحيدي 2 خيوطه، كتبقى البلاصة واسعة على هنايا، ولكن في الاخر كيجي بحال هكا، شفتوا؟ كتجي النتيجة زوينة. خصكم غير تعاملوا مع الزيف كيفاش تعاملوا مع الزيف. وهنايا غادي نبدا نعمر معكم هاد البلاصة. ها نتوما هنايا دايرة هنايا carreau هكا carreau هكا، وما بين ال carreau وال carreau، شفتوا؟ ما بين ال carreau وال carreau خليت هاد الفراغ كبير، ما كنبغيش نخليه. ها نتوما درت هنايا 3 خطيطات باش يبان الزيف عامر، شفتوا؟ ما بين ال carreau وال carreau دايرة هنا 3، وهاد الجهة الاخرى ثاني 3، كيجي عاوتاني هكا الزيف مربع، فهمتوا؟ وهنا غادي نبدا معكم ان شاء الله باش نكمل الزيف، نعمر معكم هنايا وفي الاخر نوريكم النتيجة ان شاء الله ديال الزيف. الا جاتكم هنايا صغيرة كتعذبكم كيفاش جبدوا الخيط، غير نقصوا بحال هكا، جبدوا الخيوطه بحال هكا، ها باش يدير لكم باش الخيوطه هنا يكونوا طوال وما يعذبوكمش، فهمتوا؟ البنات ها نتوما تجيو تجروا الخيط شوية، تجيبوا الزقلي ديالكم بحال هكا. انا كنخدم عليه، كنخدم بالزقلي على 4، وغادي تعقدوا بحال هاد العقدة هادي. غديروا ها نتوما تحطوا الخيط هو الاول وتحطوا فوق منه الزقلي بحال هكا، الزقلي ولا الحرير وباش ما تخدموا، وغادي تدوروا على صبعكم بحال هكا، وغادي تخشيو الخيط من هنا وغادي تجبدوه وغاديروا بحال هكا، شفتوا؟ هاد الطريقة ما غاديش تحل وباش ما تجيكمش العقدة غليظة ما تبغيش تدوز لكم في الزيف. ها نتوما كنتمنى نكون عرفت نشرح لكم ويكون التصوير واضح. ها نتوما كتتم غادي تقلي، شوفوا ها نتوما دابا انا فين عقدت؟ انا عقدت في اليسار. فين ما عقدتو غتبقاو عاقلين، فهمتوا؟ هذه هي، خصكم تعقلوا. عقدتو من هاد الجهة غدوزو لهنايا وغتجروا من هاد الجهة. عقدتو الخيط في هاد الخيط من هاد الجهة، غادي نجرو من هنايا. عقدتو في اليسار غتجرو من اليسار. عقدتو في اليسار غادي تعقدو، عقدتو من اليمين غادي تجرو من اليمين، فهمتوا؟ باش ما تغلطوش تجرو تبقاو تخويو بزاف ويخسر ليكم. دابا انا عقدت من هنا، عقدت على اليمين ديالي انا، وغادي نجي اليمين هنايا، غنجي لليسار ديالي، شفتوا؟ غنجي من هنا، ها هو انا عقدت، هانتوما البنات انايا فين عقدت، انا عقدت هنايا. شوف اليمين ديالي، عقدت في اليمين غادي نجر من اليمين، هانتوما هذا هو اللي عقدت فيه الصقلي. انا غنجرو غنلقاه غيتجر معايا الصقلي بسهولة البنات. هانتوما كما كتشوفوا، بحال هكا انا غادي نجر، شفتوا؟ هانتوما وفاش تجرب بلا ما تقطعوا الزقلي، هانتوما تضيعوها، جروا هاد الخيط اللي عقدنا هو كيتحيد بوحدو. هانتوما صافي غادي نجرو بحال هكا الخيط تقادوه، ما تخليوهش شايط بزاف. هانتوما هنا راه عندي تجر شايط بزاف، غادي نجر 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 حتى نخليه غير شوية اللي خارج. غنجيو لهنا وغادي نتقطعوا البنات بالمقص. هانتوما هنايا غنعاود معكم عاوتاني واحدة اخرى. كاين اللي كيخدم الزيوف البنات، كيخدموا بالكروشي وهانتوما هنايا ثاني نعقد من هاد الجهة هادي. كاين اللي كيخدم الزيوفه ما كيعرفش، كاين اللي كيسلكهم تيدير خيط هكا وخيط هكا، تيكونوا بعادين بحال هكا، بحال هاد الخدمة تكون قريبه، ما كيقول لك لا ما كنعرفوش ليها يخسر لينا الزيف، فهمتوا؟ هما راه ساهله، بحال هاديك الخدمة ديال جوهره، بحال هاد الخدمة هادي راه ساهله البنات. هانتوما غنبقاو غادي نستمروا بحال هكا تنكمل هاد الافراغ اللي عندي هنا، الفراغات كلهم، وصافي تنكمل الزيف ونوريكم النتيجة. اللي يقول لي الثمن ديال هاد الزيف كنبيعو 25 درهم البنات، 500 ريال. لا يقول لي ما تخدمش ليه الحواشي، انا تبغوهم بحال هكا. كاين بحال اللي نخدم ليه الحواشي راه 500، بحال هكا 500 ماشي مشكل، فهمتوا؟ ثمن غير انا اكثر ديال ال clients ما كيبغيوش ليا محبوكين مع الجناب، حيت مع الماكينة والصابون حبكتهم البنات من هنايا بحال كيتجمع الزيف كيولي صغيور، كيبقى الزيف كيتجمع مع الصابون، فهمتوا؟ ما كيبغوهمش هكاك مزيرين، كيبقاو بحال هكا مطلوقين، تيجيو البنات زوينين. تنسالو نوريكم الشكيلات، نوريكم الشكل ديال هذا النهائي، وغادي نوريكم الشكيلات اللي خدمت هاد ال commande اللي عندي ان شاء الله. وكلهم هادو اللي خدمت البنات دايرين 25 درهم. كاينه الاثمنه من 20 درهم، 25 درهم، 40 درهم، 60 درهم، 30 درهم، كل واحد وعلى حسب كل الزيف شحال تيهز لك ديال السلعة، فهمتوا؟ على حسب الخدمة البنات. انا نكملوا ان شاء الله ونرجع معاكم. هيا البنات انا كملت الشدة كاملة كما كتشوفوا كيفاش جات، صراحة جات زوينة، كتبان عامرة، كتبان عاطيه العين، صراحة كيعطيها منظر هاد الصقلي هذا. شفتوا هاد الشكل تيجي على اي لون البنات، الابيض، ال rose، هانتوما هاد الموف بارد، اي لون كيجي الصراحة زوين، خصوصا الابيض، الابيض كيجي عاطي اكثر. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش البنات تتفرجوا، ولا استفدتوا وعجبكم الفيديو ديروا like. كتفرجوا البنات وما كديروش like، غير هكا باش like يطلع الفيديو بزاف ديال البنات كيستافدوا. ولا تسولني على الثمن، راه قلت لكم البنات في الثمن في اول ديال الفيديو. واللي بغات شي سؤال ولا شي حاجة مرحبا بها، اللي بغات تكوموندي زيوفه مرحبا بها، تخلي لي تعليق ونتواصل معها. وهذا الشيء اللي كاين البنات، مرحبا بكم كاملين، وكنتمنى كلشي يتعلم هكا، كلشي يدير شي حاجة. انا تندوي على ربات البيوت اللي جالسين في الدار ما كيقدروش يخدموا في الزنقة، عندهم ظروف الله يحسن العوان. هاد الخدمة البنات فيها البركة. ايوا قال لك الحرفة لما غناتكش تعيش، ما عرفتش كيفاش يقولوا لها، لما غناتكش تعيشي كل ما نعرف. هادشي اللي كاين البنات. المهم فلوسهم البنات حلال وفيهم البركة ما شاء الله تبارك الله، فلوسهم فيها البركة البنات. واخا تقولوا لا شنو هي 20 درهم شنو هي 25 درهم، ولكن الحمد لله البنات. المهم كديبانيو بها راسكم. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم الزيف وتقولوها ليا في ال commentaire، ولا بغيتو شي شكيل اخر ولا شي حاجة قولوها ليا البنات نشاركو معاكم. وهادشي اللي كاين البنات، والسلام عليكم الى فيديو جاي ان شاء الله.